بالفيديو الماضي وزننا حاوية الشحن ورفعناها بشكل مبدئي لنقدر نشتغل داخل الحاوية، وبلشنا نجهز لنظام الطاقة الشمسية. ومثل ما شفتوا بنينا واجهة داخل حاوية الشحن لحتى نعزلها عن الحرارة الخارجية ونركب عليها مكونات الطاقة الشمسية ويصير عندنا كهرباء بالأرض. هلأ صار وقت تركيب هالنظام ونشوف هالأسبوع شو مخبيلنا مفاجآت. خلص خليكي واقفة هيك رفعتيه. أضل هيك؟ ايوه لو سمحت مكنستي جنبي. اعطيني مكنستي. والله فرع صراحة، صار في شوية إضاءة. غيرت رأيي، ما بدي أرفع لفوق، بدي أحطه بالوسط عشان الأسلاك ما تكون بعيدة عن بين البطاريات والإنفرتر. هلا احنا صرنا جاهزين نركب النظام السولار سيستم، النظام الشمسي. بالرغم من انه هو شيء بسيط بس هو بنفس الوقت شيء معقد ولازم يكون في كتير تفاصيل. فادي قلقان شوي، ما في عنده خبرة هو ابدا بهيك اشياء، يعني طول عمره بيشتغل في شركات، يعني في شركة ما في على مكتب ما كان في هذا النوع من الشغل موجود. والكهرباء مش سهلة نهائيا، مش بس عشان يعني أي غلطة فيها ممكن تدمر النظام، وهي كمان خطر كهرباء بالآخر. إن شاء الله نقدر نركب هالنظام على خير ونخبركم ونورجيكم الكهرباء وهي بتضوي. طب انت ليش هيك دائما طويل؟ انزل شوي لمستواي. يا الله والله مستواك، انزل على مستواي هيك. ايوه يلا حنركبه ولا مش حنركبه؟ حنركبه. ايش بدنا نبلش؟ يعني مشكلة ما في اشي احكيه لانه انا اول مرة عم بشتغل هيك اشي. المعلومات الموجودة عندي معلومات من الانترنت، فتت قرأت عنها على الانترنت. حاولت اتعلم قد ما بقدر الفترة الماضية عشان اقدر اركب السيستم بسلامة. بشكل بسيط. يعني هو السيستم عبارة عن 3 أجزاء أساسية. أول جزء اللي هو الانفرتر اللي هو أنا هلا بدي أفتحه. هذا زي ما بيحكوا الماتور أو الإنجن أو القلب تبع السولار سيستم. ليش؟ لأنه كل الكهرباء اللي بتفوت على السيستم بتفوت عن طريقه، وكل الكهرباء اللي بتطلع من السيستم بتطلع عن طريقه برضه. الانفرتر هذا بيعطي 6500 واط. هذا الرانينج واتج تبعته 6500 واط، يعني بتشغل أزعم إشي. يعني ممكن بيت صغير يشتغل عليه. لقدام أكيد عم بفكر إني أطوره وأكبره، بس إحنا نعرف نركب أول واحد ويشتغل مزبوط. وبعدين طب إذا الواحد بده يوسعه بيغير الانفرتر ولا بيجيب انفرتر تاني؟ ممكن يضيف انفرتر له، بنشبكوا انفرترين مع بعض عشان يصير بدل ما هو 6500 واط بصير 13000 واط، لانه 6500 و6500. اوكي. بنشبكوا مع بعض. ممكن اكسبانشن نعمل له، ممكن يتبدل يعني. طب في معاه مانيوال اشي؟ اكيد في معاه مانيوال. هاي تطلع كتاب بده اسبوع الواحد يقراه. اعتقد لازم نعلقه اول اشي وبعدين نبلش نقرأ. بعدين نبلش نقرأ ونشتغل. اوكي يلا نحدد مكانه. بس بدي اعلم. هلا اللي بده يصير كالآتي. هلا بدي اشبك اشي اسمه باص بار. الباص بار هو عبارة عن قطع حديد بشبك كهرباء البطاريات عليهم، وبعدين بيطلع منهم اسلاك للانفرتر.
بدي اشوفهم، بدي احط البطاريات، بدي اجرب ارفعهم شوي ممكن على قطع خشب. يلا نفتح لنا واحدة، بس اول اشي لازم ننظف هون شوي لانه ما بزبط هيك نركب. بالمكنسة الجديدة. مكنسة جديدة. يلا نشوف راح تنظف $35 ولا لا. يلا. وهيك صار عندنا سولار سيستم. كنسنا جوا الكونتينر وصار كلياته غبرة، فبدنا نستغل الوقت شوي. فقلنا واحنا قاعدين عم نستنى عبين ما تهدى شوي الغبرة نركب ضواو سولر على المدخل. يعني اشي ضواو زغانيط، ما بعرف اذا رح يشتغلوا ولا لا. برضو من الصين، بحب الصيني يا عمي انا. طب زي هيك جو هدول بياخدوا الشمس؟ يعني مش كتير. انبوكسينج لأول شو على الارض على بالضبط. هاي أول إيش؟ هاي بطارية. ادينا إياها انبوكسينج لأول بطارية. انا مش انبوكسينج، عم نعمل بس عم باخذ قياسات أوكي. عشان اشوف الكوابل قديش بدنا نكون بعاد عن بعض. غرفة العمليات الخاصة. ناسين الضوء، ناسين سلك الكهرباء الاكستنشن، وقاعدين عم نستمتع على صوت ايش؟ جنريتر. Never felt a kind of love like this before. سقنا ساعة ونص عشان نوصل على محل بيبيع منتجات عربية، لأنه اشتهينا الشاورما والفلافل والحمص والسفيحة وكل هالأشياء والمنسف والجميد واللحمة الغنم. فجينا نشوف شو في بهذول المحلات اللي بيبيعوا منتجات. وسلام طعام عربي. قرب أخيرا. سواقة ساعة عشان نوصل على محل ببيع شوية خبز وأشياء عربية. اشتقنا للشاورما فمرينا كمان وكلنا شاورما، كمان شوي بدنا نطلع ناكل كنافة. إن شاء الله بس تكون كنافة، لأنه المحل اللي بيعملوا مش محل عربي بس هم بيبيعوا كنافة. Forgive me if I stay a little more. I can't look away from those mountains. وهينا بدنا نجرب الكنافة وشكلها رح تطلع كنافة عن جد. محل 5 نجوم 5 ستارز. يا صراحة فاين دايننج للكنافة. الله يستر من الفاتورة. وصاحب المحل اسمه خالد. شو في بعد اليوم؟ بما انه اكلنا شاورما وفلافل وجبنا منسف، شو كمان؟ جبنة جميل. وجميل. جبنا جميل، مع انه ما بدناش اللحمة بس ضلوا لحمة. تزبط المنسف، مزبط على لحمة بقر؟ لا طبعا، ولا حتى على الجاي، المنسف بس على لحمة خروف. خروف بلدي لازم يكون. كنافة سوا. كنافة بالشعرية عاملينها، مش عارف. بس المهم اسمها كنافة. أظن هاي بالقشطة مش بالجبنة. أظن بدنا ندوق الكنافة. واضح إنها بالقشطة. حلويات عربية بس مش كنافة. لا الشاورما اليوم عجبته ولا الكنافة؟ للأسف. جد؟ الكل متأهب حالة تأهب واستنفار فيه بالمنطقة، لأنه كمان يومين بعد بكرة درجة الحرارة
16 تحت الصفر، يوم عم بكتبوا 16 يوم بكتبوا 18. بالنسبة لنا كل هذا الحكي جديد، يعني أكتر إشي شفناه بحياتنا 5 تحت الصفر. هاي إجت مرة ب10 سنين 15 سنة. فلازم نبلش ناخد احتياطاتنا. هاي المنطقة هذا المخزن هذا بيجي تحت جوا غرفة الRV، وهذا المخزن فيه له بابين على اليمين وعلى الشمال، وبكون فيه من الجهة الثانية. هلا هون احنا حاطين فيه مخزنين فيه اشياء، ومن الجهة الثانية شو فيه؟ في مضخة المي، وفي الانلت ووتر انلت تبعت السيتي ووتر اللي بتفوت على الRV، يعني هي التغذية الكاملة لكل الRV. فهاي المنطقة إذا صار فيها تجمد كل شيء راح يوقف، وعلى الأغلب راح يصير في البايبس راح تتفجر. كانت الحرارة بدها تبلش تعمل فريزنج، بدها توصل 2 و3 تحت الصفر. عملنا ميمعة وتجهيزات شتاء وما بعرف شو، طلع هداك مزحك، هداك طلع بس خريف. بس على فكرة الجو مش هيك بكل تينيسي، يعني عشان احنا بقى بالجبال عاليين. هاي بسموه هذا ارتك بلاست، انفجار أو قطبي. انفجار قطبي يعني. هذا مش اشي طبيعي، يعني في بقول لك 45 ستيت متأثرة بهذا الحكي. لسه في ستيتس راح توصل فيهم درجة الحرارة بالفهرنهايت 40 تحت الصفر. 40 فهرنهايت يعني بجوز 50 أو 60 تحت الصفر. شو ما خففت برد راح يفوت على المخزن بيكون ممتاز. يا صباح الخير. صبحنا اليوم برضو على كهرباء مقطوعة. امبارح بالليل كان في عاصفة جامدة، هواء قوي كتير، يعني كان الRV بتحرك عم بلعب لعب قاعد، وطول الليل وهي هواء قوي وشتاء قوي وفيش كهرباء. فكالعادة لجأنا على السيارة، شبكت الماكينة عشان نشرب قهوة. كان في بمنطقة قريبة علينا أو بولاية قريبة علينا كان فيها تورنيدو، ما عرفت شو صار فيه. لا في انترنت ولا في كهرباء ولا في شيء. طلعت على السيارة عشان أشحن الموبايل وأعمل قهوة. هلا هون في عندنا بطارية، هون في بطارية. هاي البطارية بتخلي التدفئة تشتغل، بتخلي شوية ضواوي يشتغلوا، بس مش راح تصمد كتير. جينا نشيك على الأرض، امبارح كان في كتير مطر، فجينا نتأكد إنه مجاري المي مفتوحة، فيش إشي مسكر، وجينا نشوف البوند إذا تملت ولا لأ. أنتوا شو رأيكم؟ تملت ولا لأ؟ أنا بقول 75% تملت. خلينا نشوف شو راح يطلع معنا هلأ. امبارح كانت إيش الأجواء مخيفة. امبارح شتاء مرعب طول الليل، الRV وهو هيك بهز. امبارح كان كتير مطر، كتير هواء. طلعي هون زي الانجراف صاير، هون الأرض زي صح. الانجراف. يعني أنا توقعت أجي ألاقي الكونتينر زايح، مع إنه ما عنديش أمل إنه البوند يكون فيها مي، بس برضو بدي أجي أطلع عليها، بلكي لعل وعسى غيرت رأيها ورجعت تعبي. أتوقع إنه بكون فيها من تحت الأرض في مجرى مي تحت الأرض، فالمي بتكون سيلت ومشيت فيها كملت طريقها. بس هينا بدنا ناخد نظرة. اوف فل. بعد ما عبت آخر مرة وإجينا بعد يومين لقيناها فاضية، ما كان عندي أمل نهائيا إنها تعبي. واو فل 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 وأوفر فلو بعدين صاير. بس أتوقع إنها راح ترجع تنزل، لأنه الحواف اللي هناك عند الشجر هاي المنطقة راح تشرب المي. ما تمشي على الطينة بابا. روعة. احكي لهم عن البرد كمان بما انك حاكي. البرد روعة. يعني مش حاسين بأطرافنا من آخر مرة لما اشتغلنا بالسولار سيستم. اللي صار كالآتي: بلشت أركب فيه
وفتت اونلاين عشان اطلع على معلومة على التركيب. عجبك الموديل الجديد؟ مش عجبني الموديل الجديد. اللي صاير كالآتي: أنا اشتريت هذا السولار سيستم بتاريخ بنفس الأسبوع نزلوا منه فيرجن جديد. الفيرجن الجديد مواصفاته أعلى ب3 مرات، والفرق بيناتهم $100 بجوز ولا إشي زي هيك. قاعد عم ببعت إيميلات وبستقبل إيميلات عشان أقنعهم إنه أرجع هذا الانفرتر، هو الشغل على الانفرتر، عشان أقنعهم أرجع الانفرتر وأخذ الجديد. وبعد ما وافقوا وأمورنا تمام وبعتوا لي الورقة تبعت الترجيع، بسألهم قديش بده وقت ليوصل. بده 3 أشهر، لأنه هلأ عم بياخدوا باك أوردرز، قاعدين عم بصنعوا فيه باختصار. فضيعنا وقت على الفاضي. فهلأ بدنا نرجع نكمل، بس صلها أكم من يوم برد وشتاء. وأخيرا عشنا وشفنا البوند معبية. بعد ما نعبيها سمك بط إن شاء الله hopefully. فهذا الأسبوع إن شاء الله حتى لو الجو برد رح نكمل الشغل بالكونتينر لحتى نحط السولار سيستم كامل. Oh my god! Did you see that tree? A tree literally fell down in the Mennonite gate. احنا من الصبح عم نستنى ترجع الكهرباء وما رجعت، والجو رح يكون لليوم لليلة وللأسبوع الجاي تقريبا كامل رح تكون الدنيا كتير برد. قررنا انه نجيب الجنريتر من الأرض ونحطه تحت الكرفان لحتى نتدفى. قد ايه رح تكون درجة الحرارة الأسبوع الجاي ل3 أيام على التوالي؟ برد رح تكون. قد ايه برد. قد ايه؟ -16 درجة مئوية، مش فهرنهايت، يعني هو 0 فهرنهايت، -16 and -17 بالليل رح تكون درجة مئوية، يعني برد برد برد. يلا على الأرض، خلينا نروح نجيب الجنريتر. مش بس هاي الشجرة اللي واقعة، في كمان واحدة تانية هاي على وشك. شوفي كل واحدة مركب عليها ضوء واقعة. هذا شكله عن جد المشكلة من الضوء. هيها على وشك، يعني مش ضايل لها اشي، كمان شوية هوا جامد وبتوقع. وهاي نفس الاشي. والله توقعت، لأنه هون محل ما شلنا طبقة التراب لما عملنا الدرايف واي تقطعت كتير من الشروش، بعدها فل. بس ما بنقدر نحكم هلا، لأنه كانت تشتي امبارح واليوم كان في شتاء والأرض بعدها شبعانة. امتى ببين؟ بس يمر له أسبوع أسبوعين بدون شتاء، بس فل ووضعها توب. تخيلوا هون هيك في شوية بطات قاعدين بتسبحوا. لحق نرجع على الار في، نشبك الجنريتر، نشحن اللابتوب ونكمل شغل. بعد ما رحنا وجبنا الجنريتر وعبينا ديزل بنزين وعبينا فيه وجينا بدنا نحطه، ولا هي بتزمر الكهرباء، ردت رجعت. عم نلفلف على جرار غاز، لانه احنا تدفئة الار في عندنا بتعتمد على الغاز او البروبين. ولفيت على 3-4 محلات فيش عندهم جرار، بلشت اخاف. رند بتحكي لي وجهك بلش يصفر. ما هي مش مزحة، يعني جايين 16 تحت الصفر، ما يكونش في عندنا غاز، مصيبة. وهلا وين؟ على وول مارت عشان نتبضع شوي، لأنه شكلها حشرة فيها أسبوع.
Oh, the الشمس تحت الصفر برا الحرارة. هلا ينام بيقوم بكيف. drifting down so soft and slow outside my window. I watch it go. Oh, the lilac snow. And though the world may seem so still, it's come. أحسن إشي عملناه إنه ضلينا بالآر في بارك. ليش؟ لأنه هون كهرباء من الحكومة، لأنه الواحد إذا بده يعتمد على السولر بهيك جو ما راح يمشي معه، راح نقضيها على الجنريتر. أنا جبت الجنريتر هيني حاطه هون تحت الآر في عشان احتياط في حال قطعة الكهرباء بنقدر نستعمله. شو في كتير تلج ولا قليل؟ A lot. Where's is this snow on top of us? في snow on top of us. What? Distant chill with the memories of winters Mine past, does not of go the into ones I wish would have lasted. Oh, the lilac snow tells secrets of long ago, of carols sung, of gifts شو we بتسوي بابا؟ know. بتكنس؟ برافو. Oh, the lilac snow whispers softly on the wind as memories come flowing in. هاي لو إنه بالأرض عنا كان هلا على الدرايف واي. لا بابا اقعد اقعد. Once the candles on the tree glow, softly lighting up the lilac snow. Then the quiet يونان قرر of the يكنس winter الآر في بارك. night was filled with wonder تكتك and الزلمة ضايفي. pure delight. Oh, the lilac snow tells secrets of long ago, of carols sung, of gifts we've known. Oh, the lilac snow whispers softly on the wind as memories come flowing in, as the lilac snow falls alone. حكينا مع واحد قريب هون نسأل إذا عندهم جرار غاز وإذا فاتحين، وطلعوا فاتحين. فهيني بدي أجرب، بدي أروح أبدل جرار الغاز نخليهم باك اب، لأنه الدفاية عم تستهلك بطريقة مخيفة من قد ما هي الدنيا برد، وإحنا الليلة لسه البرد المضبوط، وجاينا كمان 3 أيام هيك بالماينس كل الحرارة. وهي في واحد من الار في بارك كمان قال لي بدي اجي معاك ابدل. It always does it somewhere. I have to switch it, but it don't change it. This is kind of where I want to. That's where I want to build my house too. Is out there. وصلنا على الكازية، غيرنا الجرار، الامور تمام. الارض جليد كلياتها بس ماشي الامور. اللي ساعدني انه عجال الترك خشنين. all good. جو صار صافي ويا محلاه، بس درجات الحرارة -10 12. الأجواء اللي هيك الموضوع ما بوقف بالآر في على تدفاية الآر في نفسه، كمان في أشياء تانية الناس ما بتذكرها، يعني ما عمري انتبهت إنه حدا جاب سيرتها. أول إشي أنابيب المي،
انه الار في قديش سماكة الارضية تبعته هالقد، انابيب المي كلياتها تحتها. اذا التدفئة الداخلية او الفيرنس بحكوله اذا ما اشتغل انابيب هاي كلها بتجمد. هاي واحد. 2، المي اللي جاية من الحنفية اذا متركب الهاش السلك اللي بحميها عشان ما تتجمد برضه، هاي مشكلة. طبعا تتجمد بهيك جو، ومش بس تتجمد وبتنفجر البرابيج او الحنفيات والمواسير. الشغلة الثالثة كمان اللي هو تبع التصريف الصحي، هذا كمان انا جديد تعرفت عليه انه طلع بيتجمد برضه وببطل يصرف. يعني الواحد لازم يكون حاسب حسابه. هذا هو تبع التصريف الصحي. طبعا هدول كلياتهم المفاتيح او اللي بيفتحوه بسكروه كلهم جامدين. هذا اشي لازم الواحد ينتبه عليه انه ما يسكرش. يعني هيك اجواء مش سهلة بالار في، بس الحمد لله كأول تجربة امورنا ممتازة. اذا الواحد عنده بروبين تدفئته شغالة وضعه تمام. اليوم الشمسات بتجنن، بس ديكور عقولة واحد صاحبي. احنا عم نستنى هلا عشان موضوع الفاونديشن، والفاونديشن ما بيقدروا يصبوها بهيك جو. في ناس بيحكوا لي بنحط معاها كالسيوم، بيخلطوا كالسيوم مع الاسمنت عشان يمسك او ينشف بسرعة. ما بعرف شو الفكرة من الكالسيوم، بس هيك بيحكوا لي بهذا الجو بنحط لها كالسيوم. بس قرأت عن الموضوع بيحكوا انه الكالسيوم مش كتير منيح لانه بنشف الاسمنت، بصير فيه كراكس. وفي واحد بده يطلع يشوف الموقع عشان برضو موضوع الفاونديشن مش قادر يجي من الأجواء. فهينا محشورين عم نحاول نمشي شغل على اللابتوب نستغل وقتنا، بس يعني راح منا وقت كتير منيح وإحنا بهالأجواء مش عارفين نتحرك. داب التلج وبان المرج. خلصت هالموجة الحمد لله، خلصت على خير. راجعين للشغل قريبا. وصل اليوم اللي هي بطارية بتنشحن على الكهرباء. هسه نروح نشتغل بالكونتينر بدل ما نضلنا مشغلين الجنريتر. Get these off the side. نقدر نشحن هاي وناخدها معانا. هاي اشتريتها ريفربشت، يعني بيكون ممكن فيها خدش، ممكن فيها حدا استعملها ورجعها ما عجبتهوش، اشتريتها بسعر يعني باختصار اقل ب 30-35%. عيني عليك. شايف صغنوطة. بس قديش قلتي لي كم من واط؟ 1200 واط. اوكي. يعني احنا شو بنحتاج هلا بالكونتينر؟ بدنا اضاءة بيسكلي. اذا بدنا نشغل هدول الاشياء زي درلات، بدنا نشحن درلات وبطاريات. هاي بيرفكت يعني ممتازة. مشحونة؟ بيجي فيها شوي دائما البطاريات، بيخلوا فيها شوي حلو من تحت رابر. نايس. بنجرب. وبينشبك عليها سولار بانلز كمان، بس في إلها سولار بانلز خصوصي. شايف نون MC4 كونكترز، بس غاليين السولار بانلز تبعونها.